السلام عليكم. اليوم تعالوا وياي، رحنا على المول نشتري شوي نتسوق. كان الجو كلش حلو، طبعا مغيمة وبيها مطر ولا. هنا باوعنا على قسم المواعين، كان كلش حلو، بيها شغلات كلش حلوة ورخيصة. شوفي هاي الشغلات رخيصة، طبعا كلش رخيصة. قلت خلي اشوفكم اللي شفته وياي نتسوق سوا. شوفي هاي الصياني كلش حلوة كلش، هاي سعرها 9000 تقريبا، كلش جميلة، يعني باغة وخفيفة حلوة. هاي همينة أسعارهن كلهن حلوة. طبعا الواحد لازم حتى لو ما يشتري يتفرج، همين عنده طلعة حلوة، همين الطلعة حلوة، يتنفه عن نفسه ويتنفس شوية ويشوف، يعني مثل ما يقولون ال shopping حلو، إن المرأة تحب تتسوق حتى لو ما تشترين شي، روحي تسوقي وشوفي وباوعي، مو إلا يعني تشوفين، مو إلا يعني تشترين، باوعي. مو حلوة الكتمة بالبيت. هذا طبعا كان حلو مال كيك، هناك شفته همينة كلش حلو جبني، طبعا ما اشتريتهن والله، بس يعني عجبني. من يصير عندنا money شوية ناخذهن ان شاء الله. هاي هم حافظة ما خشبية كلش حلوة، طبعا تقدرين تحفظين بيها شغلات. هذا طبعا اشتريته للثوم، جاون للثوم. لو احنا عندنا مثرامة كهربائية، بس يعني طاحونة كهربائية، بس هاي للثوم حلوة. اخذتها طبعا، هي لونها اسود، ب4500 تقريبا اشتريتها. هنا عندنا قسم الحافظات همينة كلش حلوة كانت. كلها حافظات حلوة. هنا جينا على قسم الأكل، أخذنا هذا شبس الكرادة. هنا هذا شبس أبو جنة، هذا شبس أبو جنة، راح أسوي لك إعلان بلاش أبو جنة. طبعا طلعنا نريد نرجع، طلعنا من المول كنا نريد نرجع، طبينا النوب شفنا فد مول مال ملابس. هسه هنا طلعنا من المول، شفنا حديقة حلوة تخبل تخبل، لونها ولون الورد اللي بيها والخضار تجنن. هنا طبينا على المول مال ملابس، كان كلش حلو، هم بيها ملابس رخيصة وحلوة. طبعا اشترينا هذا حلو خفيف وحلو، يلبس بالبيت وبرا. بنطلون طبعا هو بلاستيك من جوا وقماشه كلش حلو. هنا رجعنا على البيت. هاي مشترياتي، هي هاي ب4.5 أخذتها، 4500. هذني طبعا على ربع اشتريناهن، أخذوهن البنات. وهذا شبس الكرادة أخذناه أيضا. وهذا السيت مال اللي هو نحط بيه شاي وشكر، ومنظره كلش حلو طبعا، أخذته أيضا. عجبني كلش ورخيصة طبعا يمكن 11,000، هذا ثلاثة ب11,000 كان. هذا الكوب على 1000، أخذته هدية لبنتي. ولا تنسون أبد تصلون على محمد، ومع السلامة.